وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صوم عاشوراء يكفر السنة الماضية، وصوم عرفة يكفر سنتين الماضية والقادمة. رواه النسائي في السنن الكبرى. كمان ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام يوم فضله على غيره إلا هذا اليوم، يوم عاشوراء، وهذا الشهر يعني شهر رمضان. رواه البخاري ومسلم والنسائي وأحمد. مش هنختلف على فضل يوم عاشوراء ودعوة النبي الكريم له، ولكن في اليوم ده بتظهر فيه عادات كتيرة جدا في كل دولة من الدول العربية. من غير مقدمات كتيرة، تعالوا نتكلم عن يوم عاشوراء والعادات اللي بتحصل فيه، ومنها بعض البدع اللي بتخرج عن كونها احتفالات بيوم العاشر من شهر الله المحرم. أنا محمد فرج، وانتوا دلوقتي في حياة زمان. في مصر أم الدنيا، بيوت كتيرة بتعمل أطباق القمح باللبن والنشا، واللي بتسمى عاشوراء نسبة إلى اسم اليوم نفسه. وزي ما احنا متعودين بنبحث عن أصل كل حاجة في حياة زمان، خلينا نقول الروايات اللي اختلفت حوالين أصل الطبق ده. الرأي الأول قال إن هي بتعود لعصر الدولة الفاطمية، وحاولوا يشوفوا طبق غريب غير الرز بلبن أو البليلة نفسها، فقاموا باختراع الطبق ده ووزعوه على البيوت وسموه عاشوراء. الرأي التاني قال إن صلاح الدين نفسه هو اللي حاول يستخرج أصناف جديدة من الحلويات لما جه مصر، وقرر إنه يلغي كل العادات اللي قاموا بيها الفاطميين، فمنع كل الحلويات اللي اتصنعت، وتشاور الوزراء فيما بينهم إن هم يدخلوا طبق جديد بعيدا عن حلويات الفاطميين، فكان العاشوراء نفسها هو الطبق اللي خرجوا لنا بيه. الرواية الثالثة واللي ما لقيناش ليها مصادر كتيرة قالت إن الحلوى نفسها مرتبطة بسيدنا نوح، وده في اعتقاد العثمانيين، وإنه في عهده ظهرت العاشوراء. واتقال إن الأكل لما خلص من السفينة جمع القمح مع بقايا اللبن وتم تصنيع الطبق، وتم إطلاق عليه اسم أشوري، وهو يعني حلوى نوح. اعتمد المصريين زمان على ما يسمى بالميعة المباركة، واللي يقصد بيها البخور للوقاية من شر الحساد في اليوم ده. وكان الباعة بيقوموا بيبيعوا تحت شعار ونداء: يمعة مباركة، سنة جديدة، عاشوراء مباركة. وكان كبار السن بيعملوا عروسة، واللي قديم فيكم زينا عارف ايه هي، واللي ما يعرفش نقول له. العروسة دي عبارة عن ورقة بتتقص على شكل عروسة برضه، وبيتم ذكر كل الأسماء اللي مشكوك فيهم إن دول اللي حسدوا الولد أو البنت، وبيتضرب فيها إبرة في قلب الورقة نفسها وتقول من عين فلان ابن فلان. حاجات غريبة جدا ومعتقدات أغرب. من عادة المسلمين زمان في مصر التصدق في أول 10 أيام من محرم من أجل تطهير الأموال وإعطاء الزكاة للفقراء اللي يستحقوها، والعادة دي اختلفت حاليا وبقت في شهر رمضان، وتحديدا في الثلث الأخير من الشهر المبارك. وبتختلف العادات في الاحتفال بعاشوراء في المغرب، وبيسموها عايشورة، وفيها بيحاولوا يوزعوا خليط من الفواكه المجففة والمكسرات والتمر والتين والتعاريج، ودي عبارة عن آلات موسيقية مغربية بتصنع من الطين والجلد، إضافة للعب الأطفال. اللي هيخيط بنطلون أو شيء من الملابس في اليوم ده إيده هتتصاب بالرعاش في الكبر، ودي من أوجه التشاؤم والتفاؤل في اليوم ده عند بعض النساء. وكمان بعض النساء بيفضلوا وضع خصلات من الشعر بعد قصها على شجرة الصفصاف عشان يكون الشعر كثيف مثل ورق الشجرة نفسها. بيختلف الاحتفال في تونس من مدينة للتانية، لكن في العموم بيشتري الشباب طبلة وبيشعلوا النار وبيطوفوا حواليها، وبيقولوا فلوس الكاز يا الولاد، وبيشعلوا نار كبيرة جدا وحطب عشان يقفزوا عليها الأطفال. وفي أطفال تانية كتيرة بيلبسوا ملابس جمال وبيسموا الجمل جمل عاشوراء أو قعود عاشوراء، وبيبدأ يطوفوا حوالين النار. أما بالنسبة للأكل فبيتوسعوا في اليوم ده في الطعام، وبيقدموا فطير ودجاج وحمام وفاكهة مجففة وشرائح من التين والتمر محشو وكفتة العنب اللي أنا مش عارف إيه هي دي لحد دلوقتي. الفتيات بيستعملوا الكحل والسواك، والمرأة بشكل عام في اليوم ده لا بتكنس الدار ولا بتخيط الملابس ولا بتزور المقابر، ودايما البيوت بتكون عامرة بالطعام لإطعام الفقراء بالكسكسي واللحم. في الجزائر بيتوسعوا في أطباق الطعام وألوانه وأنواعه، والأشهر فيه الكسكسي المطبوخ بالدجاج. وفي بيوت بتتعمد تقتصد في اللحوم اللي حصلت عليها في الأضحية الخاصة بالعيد الكبير، خصوصا الضلع، عشان يطبخوها في اليوم ده كنوع من أنواع الاحتفال.
كمان اخواننا الجزائريين بيحبوا يذبحوا الفراخ بنفسهم في البيت لان هم شايفين ان ده بيبعد العين والحسد عن اهل البيت. كمان بعض الرجال بيفضلوا يطهروا اموالهم بالزكاة في اليوم ده. اما في العراق بقى، وهي المنطقة الشائكة للاحتفال نفسه، المراجع التاريخية بتقول إن جميع أنصار الإمام الحسين رضي الله عنه استشهدوا في اليوم العاشر من موقعة كربلاء بالعام 61 للهجرة، ولم يمت في المعركة ابن الحسين اللي هو الإمام زين العابدين لأنه كان مريض، وأخوه غير الشقيق محمد اللي غاب برضه عن المعركة. أهم ما يميز احتفالات الرجال باليوم ده هي التشابيه، ودي إعادة تمثيل لمشاهد استشهاد آل رسول الله، ودي بتكون قرب أضرحة الأئمة في بغداد والنجف وكربلاء، بالإضافة لإقامة مواكب العزاء لمقرؤون وقارعون الطبول في نفس الوقت. وكمان كل المشاركين بيضربوا نفسهم بالزنجيل، وده بيكون عصاية في آخرها سلاسل من الحديد قصيرة، وبينتج عنه تقطيع في ظهر الشخص نفسه، والدماء بتسيل من كل مكان. كمان في ناس بيكونوا شايلين السيوف والكرابيك العنيفة، اعتقادا من كل شخص انه بيطهر كل الاسلاف من الظلم اللي وقع على سيدنا الحسين في العراق. بعض الرجال اللي بيديروا حلقات الذكر هناك بيحكوا قصص استشهاد الامام وضربه بالسيف على رأسه 12 ضرب، وبيتم اختتام المشهد باللطم بكل قوة على الصدور والوجوه، ووعد بإقامة قراءات أخرى لمشاهد استشهاد الإمام في الأعوام اللي جاية. طبق الزردة والحليب هو أبرز الأطباق اللي بتصنع من الأرز، أما أكتر الأكلات شعبية فهي القيمة وطم، وهي مرقة تصنع من الذبائح اللي بتنحر في عاشوراء مع الحمص وبتؤكل مع الأرز. الطبق التاني هو الهريسة اللي بيطبخ من اللحم والذبيحة، وتظل الأسر طوال الليل في إعداد الأطباق المحلاة بالسكر واللبن والقرفة وتسمى الدارسين. ومن المعتقدات الطريفة هي عروس القاسم، واللي بتيجي فيه فتاة بتكون فاتها قطر الزواج وبتحضر لتكون رمزا لعروس الإمام القاسم. والإمام القاسم ده اللي معرفوش اللي استشهد يوم زفافه، والاعتقاد بيقول إن الفتاة اللي بتختار إن يكون القاسم عريس لها هتتجوز قبل موعد قراية العام اللي جاي، أي قبل ميعاد عاشوراء من العام اللي جاي. كلها معتقدات غريبة ومظاهر للفرحة بتختلف من مكان للتاني. حاولنا ننقل جزء منها ليكم بدون التعليق عليها، لأننا بصراحة قلنا نسيب ليكم انتم التعليق. احنا كده خلصنا. قول لنا في التعليقات رأيك في حكاية النهاردة، وما تنساش تعمل لايك للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد ممكن من عشاق الماضي. فريق عمل حياة زمان يتشرف بمتابعتكم على صفحتنا على الفيسبوك حياة زمان واستوديو حياة زمان. لو بتشوفنا على اليوتيوب اعمل سبسكرايب ولايك، ولو عجبتكم الحلقة ما تنسوناش في الشير. سلام عليكم ونشوفكم على خير، وكل سنة وانتم في أسعد الأحوال.